يو نعدوك نحافظ على الأمانة، نحافظ على السلم. جابتنا تزاير وخارجين من كرش وحدة. تزاير اليوم خسرت التراجل من رجال السلم. LSB 23 ديسمبر 19 يوم حيبقى في ذاكرة الجزائريين. الله يرحم المرحوم ويغفر له جميع الذنوب. كان بيناتنا راجل وبين الشعب محبوب، كفاح الطراح ربي يعلم الاصويت. المليح ما يدوم الواجب راك اديت. كان راجل مرجالة اللي قالوا لا للدلة، وزنوا عنا حبيبة ورضاوا عليه الناس الكل. بونا الكبير كان حازم ينصح يهدر الصحة وعن الناس جامي يتقبح. تفكر مليح معايا وش كان الشعب يقاسي، وش كان قادر يسرى وتجنب المآسي. بفضل ربي الأول ورجال اللي ضحاته، هالقايد شاهد مات صغرتي يا اليماته. أنا عمري ما ننسى شوادد في النبيدي. لا تحسب الإنسان، لا تحسب الإنسان. ننسى الشعب اللي كان يتعذب معنا، ننسى الشعب اللي كان يتعذب معنا. أنا ولد شعب، أنا ولد شعب. ونبقاو من الشعب، ونبقاو من الشعب. قبل ما نطيح دموع لازم نحكي، نعطي لكم مش في قلبي ومشني قاعد نماني. خاطر راجل كيما هو جامي يتنسى، الموت علينا حق ومن قلبنا جامي يتمحى. الدنيا فاني وكنا حنزوروها، ادعوا له بالرحمة يا شعب ما تنسوه. باسكو خونا وخوكم ومسلم فات البلاد، كان يحلم بالسلم وقصر أصل فساد. قص يد الفتنة وزاد سكت العدية الخارجية، قطع آمل عملاء الدولة الأجنبية. وقف مع شعب والشارع وحده شاهد، قطر الدم مساحته والغرب حارف هذا المشاهد. وفاب وعده وأدى الواجب الوطني، ما تموتت أبطال البقاء لربي. قائد الأركان اللي على بلاده راهو غاير، فاشهدوا فاشهدي ضحى ومات عليك يتزاير. وضمان أمن استقرار البلاد وحماية الشعب من العصابة التي استولت بغير وجه حق على مقدورات الشعب الجزائري، وهي الآن بصدد التفات على مطالبه المشروعة من خلال اعتقاد مخططات مشبوهة ترمي إلى زعزعة استقرار البلاد ودفع بها نحو الوقوع في فخ الفراغ الدستوري.